المرتبة الثالثة حصلت عليها تلميذة سعال زينب دعاء. سعال زينب دعاء من مؤسسة التربية والتعليم الخاصة المجمع المدرسي المصير بالعاشور، شعبة علوم تجريبية. حصلت على معدل 19.16، معدل المواد الأساسية 19.28. سعال زينب دعاء علوم تجريبية من مدرسة، طبعا هذه مؤسسة خاصة، مؤسسة تعليم خاصة بالعاشور. زيرتيوب أول قناة إلكترونية في الجزائر.